السلام عليكم، حيا بكم معاكم لالد. اليوم شاقدم لكم طريقة اللحوح وحنفعل كمان الشفوت. شاقدمه لكم بطريقة جدا واضحة وسهلة، ومن أول مرة حيضبط معاكم. هذه الطريقة خاصة للمبتدئين، وبسم الله ونبدأ. إذا كنتوا أول مرة تشوفوا قناتي لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على جرس التنبيه. أولاً شاكلمكم عن المكونات. حنحتاج إلى كوب دقيق أبيض متعدد الاستعمالات، وكوب دقيق أسمر الذي هو بيكون الطحين رقم 2، ونص كوب طحين الدخن، ونص كوب ذرة بيضاء، وممكن تستخدموا الذرة الحمراء. ممكن طبعا نستغني عن طحين الدخن إذا مش متوفر ونستبدله بطحين الشام، أو إن احنا نستخدم كوب كامل من الذرة البيضاء. ونحتاج ملعقة ملح وملعقة كبيرة خميرة فورية. في هذا الوصفة حبيت استخدم وأعاير كل المقادير بالأكواب والملاعق المعيارية عشان تكون لكم واضحة ومبسطة. وعنحتاج للبن حق الشفوت كوب زبادي وكوب لبن أب أو حقين، وحنحتاج للخلطة الخضراء كمشة كزبرة فريش وفلفل أخضر حار حسب الرغبة وفص ثوم وكمشة من النعناع. وش استخدم البهارات الخاصة بالشفوت مثل الزعتر والكمون. بس في هذا الوصفة شستخدم خلطة الشفوت من العالمية للبهارات، جدا لذيذة وطعمها مميز وبتدي طعم رائع جدا للشفوت. الآن حنبدأ بطريقة العمل. وفي العجانة أو وعاء العجن حنضيف كل أنواع الطحين الذي ذكرناها في البداية، الذرة البيضاء وكمان الدخن والطحين الأسمر والدقيق. وحنضيف رشة من الملح حسب الحاجة. نخلطهن مع بعض كويس لما يتجانسين، ونأخذ منهن بمقدار ربع كوب. هنعمل منه العلطة أو البعض يسميها الفيحة. هذه الخطوة هي التي بتدي نتيجة رائعة للحوح. حنتركها على جنب ونضيف كمية الخميرة ونعجنها بالماء الدافي لما تتكون عجينة. في البعض يستخدم لعجينة اللحوح الخميرة المنزلية أو ما نسميها الخميرة الطبيعية بدل الخميرة الفورية. وطريقة هذه الخميرة إنه نأخذ قطعة من العجين الذي عجناه حق اللحوح أو أي عجينة متوفرة مثل عجينة البيتزا أو عجينة الخبز، نأخذها ونتركها خارج الثلاجة لمدة 24 ساعة، وبعدين نحتفظ بها في الثلاجة لوقت الاستخدام. لما نعمل اللحوح نستخدم هذا العجينة أو الخميرة الطبيعية بدل الخميرة الفورية. ممكن تستخدموا هذه الطريقة إذا سمحت لكم الفرصة وعندكم هذا العجينة، بتدي طعم وحموض مختلف جدا وبيفرق في الطعم. وهذا الشكل العجينة بعد ما عجنتها شوفوا كيف شكلها عجينة عادية جدا كأنها عجينة الخبز. نتركها تتخمر في مكان دافي لمدة ساعة لما تلاحظوا إنها فعلا تخمرت وتضاعف حجمها. والآن عنجهز العلطة أو الفيحة. في الوعاء على النار حنضيف خليط الطحين وعليه كوب ماء، نحركهن كويس لما يتجانس، وبعدين نفتح عليها النار ونستمر في التحريك لما يتكون خليط متماسك أو شبيه بالعصيد. نطفي عليه ونتركه على جنب لما يبرد تماما. وهذه العجينة بعد ما تخمرت وتضاعف حجمها ومر عليها ساعة، حنضيف عليها العلطة أو الفيحة ونبدأ نعجنها بإضافة الماء. نضيف الماء بالتدريج لما نحصل على القوام المطلوب للحوح. وإذا عجنتوها باليد بعد ما تخففوها حتلاحظوا إن فيها بعض التكتلات حق العجين، ممكن تستخدموا الخلاط عشان ما يبقى فيها أي تكتلات ويكون خليط ناعم. وهذا هو قوام اللحوح، يشبه قوام المطيط أو أخف منه. نغطي على خليط اللحوح ونتركه يتخمر تقريبا نص ساعة، أو لما نلاحظ إنه انتفش أو وقع في وجهه بعض الفقاعات.
وبالنسبة لخلطة الشفوت الخضراء جدا سهلة. في الخلاطة حنضيف النعناع والكزبرة والفلفل الأخضر والثوم وخلطة الشفوت أو بهارات الشفوت، وممكن نستخدم الكمون والزعتر، وطبعا ما ننساش الملح نضيفه حسب الحاجة، ونخلطهم في الخلاط الكهربائي أو الخلاط اليدوي. وبعدين نضيف كوب زبادي وكوب لبن. في البعض يستغني عن اللبن ويضيف كوب حليب، وبعض يضيف الحليب كمان مع هذا الخلطة، بيطلع جدا لذيذ. وهكذا بيكون ألذ لبن جاهز، نخليه في الثلاجة يبرد على بال ما نجهز اللحوح. طريقة عمل اللحوح لازم نتبع بعض الخطوات عشان يضبط معانا. أولاً لازم نوصل إلى هذه المرحلة من التخمير، لازم يكون خليط اللحوح على وجه بعض الفقاعات، وهذا دليل إنها تخمرت كويس. والخطوة الثانية لازم نستخدم صاج خاص باللحوح أو يكون ضد الالتصاق، عشان لما نلح نطلع اللحوح بكل سهولة وما نتعبش. وضروري قبل ما نصب خليط اللحوح لازم يكون الصاج ساخن جدا، ويفضل كمان تستخدموا أي وعاء يكون خاص بالصوص مثل الذي استخدمته، أو ممكن إبريق الشاهي عشان لما تصبوا الخليط تقدروا تصبوه بكل سهولة. وعندما نصب خليط اللحوح نصب على شكل دائري، وشوية نخلي يدنا سريعة، وآخر شي نحرك الصاج يمين ويسار عشان نوزع خليط اللحوح وما تكونش اللحوحة في بعض الأماكن سميكة. نترك اللحوحة على الصاج مفتوحة لما نلاحظ إن وجه اللحوحة راح منها كل الخليط وتماسك، وبعدين نغطي عليه ونتركه على النار لما يتحمر من تحت. وهكذا بتكون اللحوحة جاهزة. نطلعها من النار للغطاء أو إلى صحن مفتوح ونتركها لما تبرد تماما، وبعدين نبدأ نعطفها. وبنفس الطريقة نكمل باقي اللحوح. عادة اللحوح الأولى بتكون كتجربة للصاج والخليط، فإذا لاحظتوا إن خليط اللحوح ثقيل ممكن تخففوه بقليل من الماء، وإذا لاحظتوا إن الصاج بارد لازم يكون ساخن. ونكرر نفس الخطوات بباقي خليط اللحوح. هذا الوصفة جدا مميزة وحتضبط معاكم من أول مرة. أضمن لكم إذا اتبعتوا كل الخطوات هيطلع معاكم ألذ لحوح. والآن عنجي لطريقة عمل الشفوت. في صحن واسع مناسب لحجم اللحوح حنضيف أول طبقة اللبن وطبقة أولى من اللحوح، ونضيف على اللحوح من اللبن عشان يتشرب، وبعدين نضيف الطبق الثاني من اللحوح، وآخر شي حيكون اللبن. عادة الشفوت يكون من طبقة أو طبقتين بالكثير، يكون خفيف ومشرب زيادة باللبن، وإذا لاحظتوا قبل التقديم إنه نشف ممكن نزيد له قليل من اللبن. وقبل التقديم نزينه بالرمان أو بالعنب حسب رغبتكم. أنا زينته بالرمان وبالسلطة والزحاوق. إن شاء الله إنه نال إعجابكم، وإن الطريقة تكون سهلة عليكم وتطبقوها. وشاركوني تعليقاتكم على الكومنت إذا عجبتكم الوصفة وطبقتوها، ولا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على جرس التنبيه ومشاركة الفيديو أصدقائكم. وفي أمان الله.